انا ما بغيتش الراجل، انا بغيت ناكل ونشرب ونعيش. الراجل ما نعرفش ليه، ما نعرفش ود الناس ما ندير نولي نضرب البوطه. الله هو خليه بعيد مني. يعني انت انا حياتي، حياة ديالي هي الموسيقى ونضحك وندور، نعيش حياتي. ما لازم عندي ما ندير به. ما اش نعرف علاش نتزوجوا تطفروا، نطفروا. انا بنتي هي وراجلي هي كل شيء. الا كبرت تقدر تنفعني. عندك بنتك؟ عندي بنيه عند اختي. تبارك الله، الله يخليك. شنو سميتها؟ عند بشرى. بشرى. ولكن ما بقيت باغا والو، بغاني يخلص لي الكرا ومصروف وما بغا والو، بغاني يخلص لينا. ما بغيت لا دار، ما بغيت حتى حاجة، بغيت غير باش نعيش ونرقد صافي. صافي. صافي، ما بغيت والو. انت حبيتي تدوزي معايا، جيتي قلتي لي بغيت ندوز معاك. بغيت نحبك وندوز معاك. مرحبا بك لاله، مرحبا. وارتحيت لك وانت مزيان وقلبك بيض. الله يطول عمرك. نقدر نساعدك كاع، تقولي الرقم الهاتف ديالك حافظه؟ واخا. قولي الرقم الهاتف ديالك باش الناس يتعاونوا معاك، ولكن الناس يتعاونوا معاك بالفلوس. الرقم ديالها هو 06 35 80 57 51. شوفي الله يخليك، انا قلت لهم الرقم الهاتف ديالك. اللي بغى يعاونك عاونوني. انا ما بغيتش شحال قد الندم يخلص. اللي بغى يساعدني يخلص عليا عامين نتهنى. وفاش خدامه دابا انت؟ ما خدامه، ما خداماش اختي، مرة نبروكي لي هكا. ياك ها شتي دابا راه تيصوني عليك الناس. الو الو، شكون تيقطعوا؟ هاتي عاك تيكذبوا. لا كاين اللي تيكذب. ما تي باقا عندك الوالدة؟ الوالدة زحابه ما تمشيش عندها، مريضه. علاش بقات تمشي عند الوالدة؟ ولكن انا عندي خوتي ما تيحملونيش، تنشوفها انا ماشي مسخوطه، انا مرضية. واخا بغيت نسولك، تتعرفي تغني؟ نعرف. قولي شي اغنية. قولي شي اغنية. ويلي لا تنعرفش اخويا. عافاك عافاك عافاك، شي اغنية تكون زوينة وين نضحكوا حنا، وين نساو. انا خويا انا تنحب الناس، يموتوا عليا الناس، الله يقلب عليهم. انا نحب بعض الناس، وانا تنحب الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن. شي اغنية، الله قولي لنا شي اغنية كتحبيها. وراني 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 راني مكو. انا عاود وراني راني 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 وحدانية، راني وحدانية، بغيت الحباب يعاونوني، راني وحدانية. صافي. ويلي ويلي، عندك الصوت، تحشم، عندك الصوت والله. تعال يا البنات، عندك صوت. وانت قلتي ما بغيتش الراجل، تتقولي راني وحدانية. وحدانية وما بغيتش الراجل، بقيت تفكرني الراجل ما تنحملهوش. ياك داز عليا العذاب، كربصوني، ما بقيتش داز عليا. يعني تقدر تمشي راجل، بالحب تقدر تمشي راجل، غدرك شي واحد. اي غدرني. ها المعقول، سطاني. اش بغيتي تقول هذاك اللي غدرك؟ والله يخلصو، ما نسمحش ليه اللي خرجني الطريق، هو سبابي، هو اللي الزنقة فيها الدياب، ما فيها حتى شي حاجة. على ديك الزنقة فيها الدياب ما تامنيش، حدي راسك. ما بقيتش نفكر في شي حاجة ولا تتحزن، تيقولوا لي ما نخليوكش الزنقة. انا ما بغيتش نعيش في الزنقة، بغيت نرجع للزنقه كي كنت. دابا انت ساكنة دابا ماشي في الزنقة؟ انا ما بقيتش كنت عايشه في الزنقة، تكراو لي الناس، شافوني متكرفاس وشتا عليا وكرفت 20 عام وانا في الزنقة. حتى واحد. ربي يحفظك اختي العزيزة. والحمد لله يا ربي. اللي مزيان ما عمره ما يخيب.